أكثر المواضيع اللي طشت بال social media هالأيام موضوع رقية وغزل والجريمة القذرة اللي صارت وياهن. اللي ما يعرف الموضوع باختصار أخو أخته ماخذين أخت وأخوها وعندهم طفلتين رقية وغزل 4 سنوات و5 سنوات. انخطفن البنتين وتم اغتصابهن والرمن بالبزل، واللي خطف البنات خال وحدة وعم الثانية، والكارثة الأكبر أنه طلع متفق ويا أم وحدة من البنات. السالفة طشت بال social media وصارت حديث كل الناس، وكأنه المجتمع العراقي ما بي غير هاي النماذج المنحرفة. الكارثة الأكبر أنه القنوات الفضائية سوت برامج وتعاونت ويا الأجهزة الأمنية، ويوميا مطلعين الأمهات والمغتصبين وخلوهم جزء من حياتنا. السؤال الأهم، هل ذول المنحرفين يمثلون المجتمع العراقي؟ وأنه كل مجتمع بعشرات من هاي الحالات المنحرفة والمجرمين. ليش القنوات الفضائية تصر على أنه تطلع هاي البرامج يومية وكأنما المجتمع العراقي مليان من ذول المنحرفين؟